من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. لو أنزلنا القرآن على جبل لرأيته على جبل لرأيته خاشعا متصدعا على وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا
الله الذي لا الملك القدوس السلام المؤمن العزيز مؤمن يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله